بزاف كيتسائلوا كيقولوا واش كاينين مشاكل في الفيستير نتاع المنتخب المغربي. واش ابراهيم دياز دايرين عليه اللاعبين نتاع المنتخب المغربي نقابة؟ شنو المشكل اللي كاين ما بين اللاعبين؟ شوف، انا كنظن بانه ما غاديش توصل لديك الدرجة ديال انه اللاعبين دايرين على ابراهيم دياز نقابة، ولكن راه ماشي غير في الكرة، في اي حاجة كتلقى مجموعة كبيرة كتكون من واحد العدد اللي هو كبير، وفي وسط ديك المجموعة كتلقى واحد الكليكات متفرقين، كتلقى واحد 3 ديال الناس كيتفاهموا مع بعضياتهم، واحد 3 كذلك كيتفاهموا مع بعضياتهم، وهي غادية بحال هكا. يعني ما يمكنلكش تتفاهم مع كل شيء، ولكن باش توصل لدرجة أنه يديروا اللاعبين على إبراهيم دياز نقابة، فكنظن هذه شي حاجة اللي مستبعدة وما خصهاش تكون، لأنه إلا كانت فراه غادي تهرس الفريق وغادي تهرس المنتخب المغربي وغتأثر على المردود نتاع اللاعبين داخل المستطيل الأخضر. هو تقدر تكون واحد التقليقة من طرف اللاعبين على إبراهيم دياز بسبب البيلانتي اللي ضرب في نهائي كأس إفريقيا، لأنه حنا كمغاربة، حنا كشعب، حنا كجمهور بقى فينا الحال وما عجبناش الحال بأنه إبراهيم دياز يتيري بيلانتي في فينال في واحد النهائي اللي صافي كنتي غادي تسجل داك البيلانتي غادي تهز الكاس. فأنا كنشوف بأنه لو ابراهيم دياز تيرا ديك بيلانتي بواحد الطريقه اللي مزيانه وتيراها مجهده وشدها الغارديان، كنا غادي نتقلقوا وكان ما غاديش يعجبنا الحال. فما بالك بانه ابراهيم دياز تيرا ديك البيلانتي، نقدروا نقولوا بشي شويه باستهتار، ونقدروا نقولوا بانه كان الدهشه والخلعه وداك الشيء اللي وقع هي اللي اثرات، هي اللي خلاته باش انه يتيري بديك الطريقه. فنقدروا نقولوا بانه هذا الشيء هذا هو السبب في انه اللاعبين باقيين شي وحدين منهم مقلقين واحد التقليقه على ابراهيم دياز. ولكن هذا الشيء صراحه زعما متجاوز، هذا الشيء حاجه عاديه، خاص فقط محمد وهبي المدرب نتاع المنتخب المغربي والطاقم ديالو يتدخلوا باش هذا الشيء هذا ما يتطورش. لانه الا كان واحد النزاعات ولا الا كانت واحد كما نقولوا نقابه، الا وصلت كاع الامر لهذا الشيء هذا كانت نقابه، فراه هاد المشاحنات وهذا الشيء هذا، هاد المشاكل وهاد النزاعات غتاثر على المردود نتاع اللاعبين ونتاع المنتخب في التيران. دونك انا كنشوف بانه يقدر يكون واحد التقليقه من طرف اللاعبين كيف ما قلت لكم، ولكن ما كنقولش بانه غتكون توصل لدرجة أنه اللاعبين دايرين نقابة على إبراهيم دياز. وباش نكونوا واضحين، راه واخا إبراهيم دياز ضيع ديك بيلانتي وأنا شخصيا راني كنت تقلقت وما عجبنيش الحال، لأنه تيرها بديك الطريقة، وراني ديجا قلت لكم بأنه ربما تيرها بديك الطريقة لأنه الخوف والخلعة والدهشة سيطروا عليه تماكين، أما هو كان باغي يتيريها بشي طريقة. المهم بانينكا ولا ماشي بانينكا ما كيهمش، ربما هذاك الشيء اللي كان ديك ليطال اللي كان فيها هي اللي خلاته انه يتيري بديك الطريقه. ولكن ما نساوش بانه راه دار كوب دافريك مزيانه، راه ساعد المنتخب المغربي باش انه يوصل للفينال نتاع كوب دافريك، بالاضافه لانه ديك بيلانتي راه هو اللي جابها، راه هو اللي صيدها وهو اللي تيراها. فما نكونوش كنشوفوا غير الحوايج اللي هما سلبيين، نشوفوا يعني حتى الحوايج اللي هما ايجابيين، ونطويو الصفحه نتاع الماضي ونفكروا دابا في المستقبل. دابا اللي جاي كوب دي موند، كأس العالم، نفكروا فيها ونساو داك الشيء اللي وقع. وكأس افريقيا راه ان شاء الله غادي تكون مغربيه، وهذا الشيء اللي كاين.